حاجة عسيلتي قولي لي بالصحة والراحة التحميمه، وبالصحه والراحة البيجيمه. وبما انه العسيله فرحانة وسعدانه ونشطانه، شوفي لي اختي البروتين جا ماتشي معايا، انا وراك وراك في هاد 2026 تتغلاضي. كنت بغيتي تغلاضي، شوفي لي ما شاء الله تبارك الرحمن. البنات كتسولوني بزاف، هيه اول حاجة الصحراوية كتعطيكم استشاره مجانية. شنو هي استشاره مجانية؟ كتصيفط لي مثلا العسيله انا حامله، العسيله انا فيها السكر الله يشافيك، العسيله انا هادي انا هادي، انا غير مؤهلة انه ننصحك. ولكن السيدة الصحراوية غتصيفط لها message في النمرة اللي غنقول لك دابا 086 03 08 06، غتقولي لها انا من طرف العسيله المعسله، وغتوصفي ليها الحالة ديالك، واش باغا تغلاضي واش باغا هادي. واخا انا راه كنحاول نعطيكم كاع les informations، غتعطيها الحالة ديالك، غتعطيك استشاره مجانية. يعني انت غتاخدي ال produit بثمن رخيص و livraison فابور، وعندك le choix في les produits، زائد انه استشاره مجانية. واش كاين اكثر من هادي؟ مع العلم انا يا البنات كنصحكم بالبروتين هذا، معلقه مور الفطور مور الغداء ومور العشاء، خطير يا البنات، كيحل الشهية، كيزيد لك في الوزن، كيعوضك على كاع les vitamines وداكشي اللي ناقصينك في ذاتك. شوفوا الطاب، شوفوا يا البنات الفيتامينات، الكالسيوم، المغنيسيوم، يعني عسيلتي كاع داكشي اللي ما كتاكليش اولا ما عندكش فلوس اولا ما لحقتيش كاين في هذا البروتين هذا. شوفوا يا البنات، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا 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 عامر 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 بالفيتامينات، داكشي دام الشامل. فالنمره ديال الصحراوية يا البنات 086 03 08 06، باش كتنصحينا انت العسيله بالكريم ديال تكبير الصدر وبالبروتين، سوا خديهم بجوج اولا خدي واحد فيهم على حسب الاحتياج. وما تنسيش تقولي كي جاتني البيجيمه.